يا بابا بقول حضرتك تستريح في الاوضه احسن. لا انا عايز اتكلم معاكم من اول كلمتين. اتفضلوا اقعدوا. اتفضل يا بابا. دلوقتي بقى كل اللي حصل ده علشان انتوا الثلاثه بتحبوا بنت واحده منى، لكن يا ترى منى نفسها بتحب مين؟ بتحب مين يعني ايه؟ طبعا مش معقول بتحبكم انتوا الثلاثه. منى بتحبني انا يا بابا. انا ما اقدرش اعيش من غيرها. يا بابا مش كنت حضرتك عايزني اتجوز؟ بقول اتجوزها انا. ايه رايكم ان منى قلبها مشغول بواحد تاني؟ مش ممكن يا بابا. واحد تاني بيحبها اكتر منكم انتم الثلاثه. مفيش حد في الدنيا بيحب منى اكتر مني. محدش فيكم ضحى علشان منى باي شيء، لكن هو ضحى بالكتير. مين هو؟ سعد سليم. ايه سعد سليم؟ منى بحب سعد سليم. سعد سليم ده سعد سليم. على كل حال مفيش مانع نطلع لها ونعرف الحقيقه، والحقيقه هتظهر وتبان. اتفضلوا معايا. اتفضل. عدم المؤاخذه. اهلا وسهلا. اتفضلوا. اتفضل هنا يا حاج. لا معلش هما كلمتين صغيرين. اتفضل تحت امرك. انت فاكره لما قلت لك ان في حكايه ربنا ما يحكم عليكي بيها لما تكبري وتبقي قدي؟ ايوه فاكره. الحكايه دي حكايه الاولاد دول. التلاته بيحبوكي. وانا كمان بحبهم. بتحبيهم كلهم؟ كلهم. لانهم خلصوني من المشاكل اللي كنت عايشه فيها. انقذوني من سلطان النمر. حققوا لي الامل اللي كنت عايشه فيه طول عمري. وانا كمان بحبهم. علشان الخدمه الكبيره اللي تقدموها لي. اقدم لكم الاستاذ سعد سليم. سعد سليم ازيك؟ ده لا اداني يبقى زميله، لكن ده الاستاذ سعد اللي ضحى بالكتير علشانها. يعني كل اللي عملناه ده كان علشان اللي قدموها له، لانه هو اللي يستاهلها.